سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. أنت الخالق والوهاب أنت البارئ والتواب أنت الرزاق الجبار أنت الفتاح القهار. أنت الخالق والوهاب أنت البارئ والتواب أنت الرزاق الجبار أنت الفتاح القهار. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. أنت الباسط والقابض أنت الرافع والخافض يا بارئنا ومصورنا يا هادينا ومباصرنا. أنت الباسط والقابض أنت الرافع والخافض يا بارئنا ومصورنا يا هادينا ومبصرنا. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. الله سميع وبصير الله لطيف وخبير الله عليم وغفور الله حكيم وشكور. الله سميع وبصير الله لطيف وخبير الله عليم وغفور الله حكيم وشكور. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. اللهم ارحمني ربي من غيرك غفار الذنب أسماؤك يا رب الحسنى ندعوك بها نرجو الجنة. اللهم ارحمني ربي من غيرك غفار الذنب أسماؤك يا رب الحسنى ندعوك بها نرجو الجنة. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. فاغفر ربي إن أخطأنا إنا نرجو منك المنة واسمع دعوانا يا ربي واغفر ما جئنا من ذنبي. فاغفر ربي إن أخطأنا إنا نرجو منك المنة واسمع دعوانا يا ربي واغفر ما جئنا من ذنبي. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا. سبحانك إنا آمنا بك يا ذا الأسماء الحسنى إنا خيرا قد أدركنا وسبيل الإسلام سلكنا.